ابويا هاي بصمة وكلش قوية، تدفع كل السرسرية. افتح بكساس خواتكم احلى قضية. هذا ميكم مرفوع، هذا الميك كبيركم وكبير حلب الشباب. قائد عزرائيل متشنقل هذا المايك، وهاي الطلعة لعيون ابركان الادلبي. ولك شبح الدرعاوي، تعال ابن الجحش تعال ادحشك اختك الكيماوي، لانيج اختك واخليك تعاوي، لانيج اختك بغير عمك ابركان، لانيج اختك بنص الايران، انيج امك وادفع بقصة حتى النيران، انيج امك وانت بتشنق عرج حيوان، لانيج اختك بغير عمك ابو خليل، لانيج اختك وادفع بقصها البيل. اما كل ما بشيل زبي من بنات درعا بتطلع لي شي درعاوية ممحونة بالتحت، اعصر على قصة الليمونة. لانيج اختك اشنا عجيقة ليمونية، لانيج اختك الحيوانية، لانيج اختك ويا عم تتغندر، لانيج اختك بغير عمك اسكندر، لانيج اختك بنص العراق، لانيج اختك وخليها تروقني احلى رواق، لانيج اختك بنص الشام، لانيج اختك وانا عم بنام. ولك يا اخو الجحش لا تفكرني انه انا طلعان عم بدسك، طلعان عم بلعب لك بقصة اختك، انا بس طلعان هيك عم بتمسخر على شرفكم يلي عم يقلب عندي بطاطا. لك قص اختك هالضراطة، لك راح انيك اختك من دون مالي نفس، راح انيك اختك وادحش بقص اختك حتى الرفس، راح انيك اختك نيكة المال، راح انيك اختك يا حيوان، راح انيك بنات درعا وعلى زب اير ومحتار. انا الملقب قائد عزرائيل ابو زبة كبير، النايش اختك بعلبة الجرجير، انيك اختك السنيورة، انيك اختك وادفع بكسها كل اليورة، انيك اختك وادحش بكسها حتى حبة البندورة. على شرف اختك ولك ابن النعال، انيك اختك بيها عمك الازعر، انيك اختك وخليها من ضربات زبيري تزعل، انيك اختك وقت على كسها علبة الزعتر، الا انيك اختك على الحيطان، الا انيك اختك بقير عمك شيطان، راح انيك اختك على البساتين، راح انيك اختك على الكراتين، راح انيك اختك وخليها تكفر بالرب وبالدين، الا انيك اختك بقير السنجاب، لا انيك اختك ومن دون اي انجاب. جخ ياخو الجحشي، ما راح اجيب لها لاختك اولاد مشان ما تصير خال يا اخو شرموطه، مشان ما تصير خال اخو شرموطه انت. لك لا ولاك راح اجيب لك اولاد اختك، بتعرف ليش؟ مشان اسوي اولاد اختك بالحرام ينعن كس اختك. ولك اسمعي ابن الجحش اسمعني، اذا اختك بتتجرب ترجع بترفع مايك على ايري، الا انيك بنات درعا، لك لشخلكن على الشهداء واطلع، لشخلكن على جوامع درعا. اسمع يا اخو الجحشي، اختك اكثر من 3 دقائق انا ما اعبرها ولك اخو الحيواني. يلا على شرف بنات درعا، لك كان ربك عند المايك يا اخو الجحشة.